أقوى ضربة لبنوك العالم سوتها شركة أبل لما استحدثت ذراع مالي وأصدرت شيء اسمه أبل كارد، كرت أبل الإلكتروني اللي أيضا فيزيائيا موجود، وهذا الكرت يعطيك خصومات، ما يحاسبوك إذا تأخرت في الأقساط، عندك حياتك أسهل بكثير. ففعليا أبل استحدثت بنك أبل، بنك من أحد أفضل البنوك، وتراه بنك شرير فوق ما تتصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكم فيصل السيف وفضفضة تقنية، سلسلة جديدة كل الهدف منها نسولف شوي عن التقنية بدون ما نتكلم بانتقاد على أحد الشركات. فنعم أبل حتكون المحور في هذه الحلقة، ولكن في شركات كثيرة حتذكر، كل الاحترام أكنه لأبل وغيرها من شركات سامسونج، هواوي، كل الشركات اللي حتسوي نفس الشيء اللي سووا أبل في كثير من الأمور اللي حتكلم عليها في الحلقة. حقيقة البنك اللي اتحدت مع أبل اللي هو جولدن ساكس، البنك هذا من خلال التعاون بينه وبين أبل استحدثت حاجة اسمها كرت. الكارد هذا حيكون بوابتك لإنجاز كل أعمالك المالية بسهولة بيسر، بل إنه هذا الكرت لما أنت تصرف من خلاله فلوس وتشتري أشياء يرجعوا لك كاش، يعطيك زي المكافآت اللي حتكون كاش تضاف لك في حسابك في أبل كاش. ولتوضيح أكثر نظام المكافآت حيكون كالتالي: إذا أنت اشتريت من آيفونك في محلات أبل تحصل على حوالي 3% كاش باك، اللي هو نفس المبلغ لو صرفت 100 بتحصل على $3 تنحط في محفظتك. هذه $3 تستخدمها وقت ما بغيت. لو اشتريت من أي متجر خارجي بالصيغة الإلكترونية للكرت حقك أبل كارد حتقدر تحصل على 2% كاش باك. ولو استخدمت الكرت الفيزيائي اللي حينطبع عليه اسمك بطريقة مجنونة، هنا نتكلم على 1% بتحصل عليها. والمكافآت هذه غير مكافآت البنوك كلها، لأنه أبل يوميا بتعطيك المكافآت، ما تضطر أنك تنتظر إلى نهاية الشهر للحصول على هذه المكافآت. بل أنه أيضا أبل ما حتحاسبك لو تأخرت على تسديد الأمور اللي عليك شهريا، زيها زي أي بطاقة ائتمانية. اشتريت هذا الشهر $100، عليك أنك تسددها مثلا $20 في الشهر وانت ما سددت، ما يقولوا لك شيء، ولكن كان في خطوط صغيرة مكتوبة في التوضيحات على الموقع. من هذه الخطوط الصغيرة أنه المبلغ احنا ما حنحط عليك غرامة، ولكن نفس المبلغ اللي احنا مستحقينه يمكن يزيد، لأنه هنا التأخير يعتبر زيادة في المبلغ المستحق. فهم بطريقة ما عاقبوك على التأخير، ولكن زاد المبلغ اللي لازم تسده إلى أبل. وسؤال مهم قبل ما أكمل: ليش أبل أصلا عطتنا كارد، عطتنا تي في بلس، أركيد، كثير من الخدمات موجهة للسوق الأمريكي تم الإعلان عنها في هذا المؤتمر؟ يمكن نقول لأنه انخفاض المبيعات عالميا لكل صناع الجوالات قاعد يسبب ربكة في نفس الصناعة. فإذا أبل حاولت تستحدث وحتتوفق في أمريكا في استحداث أذرعة جديدة من الخدمات كفيلة بأنه الربحية تستمر على أبل، وما حد ينكر الإغراء اللي موجود على نفس الخدمات حقتها. فهنا السوق الأمريكي اللي فيه كثافة ضخمة وسكان بمئات الملايين حيحصل على خدمات تعود بربح ضخم على شركة أبل. فهنا عرفنا أنهم ليش سووا خدمات. طيب أوكي، كارد، نرجع لكارد بنك أبل اللي تعاونوا فيه مع واحد من أعرق البنوك عالميا لأنهم يسووا هالكرت. وش الهدف منه؟ أحد الأهداف اللي أشوفها أنه يخلوك أيضا منحصر مع جوالات أبل، الآيفون والمنظومة المالية. توضيح مهم: أنه ما يمديك تقدم على خدمة كارد إلا إذا كان عندك آيفون، فأنت موجود في المنظومة المالية. فأنت لو عندك $1000 ريال، هذه $1000 كاش ورق يمديك تصرفها $1000. انت لو عندك ايفون وعندك $1000 في المحفظة، هي ما هي ب$1000. انت اضطريت يكون عندك انترنت واشتريت جهاز واشتريت اشياء كثيرة وحولت $1000 الى استثمار إلكتروني، وأيضا حطيت $1000 فوقها. على المدى الطويل يقل هذا الاستثمار الإلكتروني لو وزعته، وعلى المدى القصير يكثر هذا الاستثمار الإلكتروني على وزعته. نفس الطريقة اللي قاعدة تصير في محافظ مالية كثيرة حول العالم. والحركة اللي سوتها أبل جدا ذكية في استحداث هذا الذراع اللي كفيل بأنه يحبس الناس أكثر في منظومتهم، لأنه عارفين أنه الجوالات وصلت لنضوج جدا كبير. ما حد يحتاج جوال أحسن من الجوال اللي موجود آخر 3 سنوات ل3 سنوات قادمة. فليش أنا أبتكر جوال جديد إذا أقدر أخلي ربح أكثر يجيني من نفس المنظومة المالية؟ ولاحظنا آخر 3 سنوات
كثير من الابتكارات اللي تيجي في مجالات الأجهزة الذكية تأخرت فيها شركة أبل، لأنها ما تبني منتجاتها على فقط المبيعات بل تبنيها على الأبحاث والتطوير. شوف إنه الناس فعليا حيشتروا ولا لا، وإذا ما يشتروا حنجيب لهم شيء يبغوه ونجيب لهم خدمات حيشتركوا فيها عندنا. والسر الأهم اللي موجود عند أبل وحيصير ينطبق على كل واحد عنده أبل كارد، حيصرف أكثر. كثير من الأبحاث عالميا تثبت إنه كل ما كان عندك محفظة إلكترونية موجود فيها مال، أنت حتصرف فلوس أكثر، لأنه الدفع أسهل وأسرع. ما في الحس المالي اللي موجود معانا في الورق، ما في حس اللي خذ صرة من الدنانير اللي كان من 1000 سنة، ولا الحس إن أنت قاعد تأخذ أوراق ما تقعد تطلعها من جيبك وقاعد تحسبها، لا أنت قاعد تسوي تاب وخلاص انتهت، راحت فلوسك إلكترونيا لهم. فهنا أيضا في ربح مالي. وللتوضيح عندنا خدمات في المملكة زي مدى باي، وعندنا أيضا أبل باي تم تفعيلها. مدى باي منظومة تابعة للمدفوعات السعودية تم تفعيلها بالتعاون مع أبل بمنظور مختلف، سويت عنه فيديو شرحته وحتلاقوا هذا الفيديو في وصف هذه الحلقة. المهم أنت أول ما تخلي عندك بيانات كثيرة مالية قاعدة تروح وتيجي حيكون في سرية. وهذا كرت جديد لعبت في أبل إنه إحنا غير الشركات كلها حقت الجوالات، إحنا خايفين على سرياتك وخصوصياتك، ما حد حيعرف إيش اشتريت، من وين اشتريته، ما حد حيعرف هذه الأشياء. ولكن البنك وش بيعرف؟ إنه هذا الآدمي يصرف، فلما الآدمي هذا يصرف إذا هذا الآدمي نقدر نكلمه ونقول له إيش رأيك تأخذ من عندنا قرض قرضين، أو نعطيك تيسيرات على الجهاز الفلاني، النسخة الجديدة من الجهاز اللي يمكن أنت اهتميت فيه واشتريته المرة الماضية. إحنا ما ندري ولكن عارفين أنك قاعد تصرف فلوس كثير. وهنا جولدن ساكس البنك اللي تعاونت مع أبل يمكن يحصل على بيانات عشرات الملايين من الناس اللي موجودين في الولايات المتحدة الأمريكية وعوائدهم في الشراء، إنهم يشتروا. ما هو في تعاملات مالية تصير هم ما يعرفوا تفاصيل هذه التعاملات، ولكن يعرفوا أنه قاعدة تصير تعاملات، ويعرفوا أنه فلان قاعد يسدد أول بأول وقاعد يعطينا حقوقنا. إذا هذا الآدمي السيولة المالية عنده كويسة، خلوه يأخذ من عندنا فلوس أكثر، خلوه يأخذ ديون، خلوه من عندنا يستلف ونعيره، لأنه عارفين أنه حيسدد لنا. وش المردود؟ ربح أكثر لنا أيها البنوك. لا أنا مو بنوك، أعوذ بالله، لا البنوك هم البنوك، أنا مالي دخل. بل إنه الكرت اللي أنتجته أبل تصميمه الخرافي هذا وراء شيء أعظم، إنه من أكثر الكروت أماناً، لأنه ما هو بتابع للمنظومة المالية الضخمة العالمية، هذا تابع لأبل والتعاون مع جولدن ساكس، فعليه اسم وعليه فقط قارئ الشريحة الإلكترونية الصغيرة، تقدر تشتري عليه وحيعطوك 1% ريوردز. ولكن إذا ضاع اثبت اسمك، ما في تاريخ، ما في هذا. أي واحد يأخذ الكرت هذا يروح يشتري، اثبت اسمك إنه هذا اسمك، خلاص الأمور محمية. حتى لو زور له حاجة شيء الأمور محمية، لأن إلكترونيا يسوي عدم تفعيل أو إيقاف تفعيل هذا الكرت. وأرجع أقول إنه هذا الشيء فقط في أمريكا، بل إنه ناس يقولوا أبل كاش بيجي المملكة ومتى بيجي المملكة. لا يا جماعة، شخصيا لا أرى في جدوى من جيب أبل كاش للمملكة. إذا التعاملات المالية تكون موجودة في سيرفرات أمريكا أو غيرها من الدول اللي عندها هذه الخدمات، اللهم لك الحمد، عندنا من شبابنا والقدرات إنه نقدر نستحدث منظومات مالية خاصة فينا. فاللي موجود عندنا هو شركة مدى، أو نقدر نقول مدى الذراع المالي اللي تابع للمدفوعات السعودية. هم قاعدين يطوروا مسألة المدفوعات وما المدفوعات ويتعاونوا مع مختلف الناس. فكويس جاء عندنا أبل باي بالمنظومة اللي فيها الكرتين، شوفوا الفيديو. وأيضا موجود عندنا مدى باي، وحيجينا سيرفيسز وكثير من الخدمات المختلفة. نتكلم على فيت بيت باي، سامسونج باي، هواوي باي. متى ما تعاونت هذه الشركات مع نفس المدفوعات السعودية، فعندنا الحمد لله القطاع المالي المحمي بسيرفرات وبنقدر نقول مستودعات للبيانات ضخمة موجودة محليا بدون ما نطلعها برا المملكة. وهذه هي القوة المالية اللي موجودة، مو على أساس أنه السيرفرات موجودة، لا، البيانات اللي فيها والتعاملات المالية اللي فيها. ومن نفس الخطوة اللي اتخذتها المملكة قبل حوالي 35 سنة باستحداث نفس المنظومة المالية تكون دائما بياناتها تابعة للمملكة لا تشارك مع أحد. هذه أحد أذكى الأشياء اللي صارت، وكثير من دول العالم في أوروبا وغيرها يسووا نفس الشيء. بديت الفيديو قلت أبل شريرة، نعم بذكاء بشكل جدا كبير في مسألة توزيع المهام. لو كل شركات العالم استحدثت خدمات وعرفت كيف تضبط أمورها، هذه اللي تشوفه وتقول الفكرة حقتك مجنونة لدرجة يا أخي أنت شرير. فما قصدتها بمنظور سلبي أبدا، قصدتها شرير لأنه الذكاء يا أخي طلع فيها بدهاء حتى نقدر نقول شركة أبل. الخدمات الأخرى يمكن أنها تنجح أو ما تنجح، نفس الشيء اللي صار مع أبل ميوزك. ولكن الخدمات حقت المالية أو الخدمات المالية ككارد
كلنا عارفين أنها يمكن تنجح، وبالتأكيد حتنجح في الولايات المتحدة الأمريكية. بسألكم الحين، والتصويت أمامكم يمديكم تشاركوا فيه، ودك بخدمات زي أبل كارد تجي المملكة العربية السعودية أو حتى في بلدك في الأوطان العربية، ولا ما ودك؟ شيء الثاني، إذا كان عندك صرف إلكتروني، هل تتوقع أنه هذا الصرف الإلكتروني أسهل عليك أكثر أو لا؟ في نهاية الفيديو كل فيديو، أبل بالفعل قاعد تستحدث خدمات وأشياء جدا كثيرة. شخصيا يمكن من أكثر العمليات اللي سويتها شراء هي كانت عن طريق الساعة. من يوم ما تفعلت أبل باي صرت أروح أدفع فيها، فصرت أشيل الفت بت لأنه أعرف أنه هذه شايل فيها نفس الكروت حقتي، فطبيعي أنا قاعد أستخدم منتجاتهم وعارف أنه بالفعل تصرف أكثر إذا عندك أبل باي مفعلة على نفس الجوال. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.